طبعا سبحان الله الذكر اللي هو الأخضر ذاك والأنثى الحمراء، ما شاء الله تبارك الله. الله تبارك الله. هذا قرد مكاك البينو يعتبر نادر هذا، ما شاء الله تبارك الله. ابغى اكسر سني. لا اليوم في ضيافة توحيدي بمايد، مبدع في الانتاج. طبعا هذا اللون الأصلي، بعدين بدن يطلعن الطفرات اللي تو شفتوهم أغلبهم. طبعا كل الطيور ذولي من استراليا، ما شاء الله تبارك الله. شوف زي هذا، زي ذا شوفوا طلع لون ثاني، ولا اللون الأساسي الأحمر. شوفوا هنا ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. عالم الطيور عادي يا جماعة، عالم ثاني، أنواع وألوان، ما شاء الله تبارك الله. سبحان الله يا ألوان. ما شاء الله يا الطاووس، هذا الطاووس الأبيض ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله يا الجمال، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله يا جمال. هناك واحد شوف هذا ما شاء الله. طبعا الذكر اللي هو يجي شكته طويلة نفس هذا، الأنثى تصير نفس ذاك بدون شكة، يصير جاهز التزاوج ما شاء الله. بعمر 2 يبدأ يزاوج ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. هذا الذكر يسمى اللون التوب ما شاء الله. وهذا بفهد، هذا يا طويل العمر الكاميو الوايت اي. الوايت اي يعني شوف الذيل فيه دوائر بيضة، الكاميو اللي هو يعني الذهبي ما شاء الله. شوف الدوائر البيضاء اللي ما شاء الله. فهد ايش يسمى اللون ذا؟ هذا يا طويل العمر البرونز سيلفر بايت ما شاء الله. فتلقى الابيض غالب على اللون البرونز. هذا اللون هذا اللي اسمه ميد نايت، الفرق بينه وبين العادي تشوف الرقبة والجناح مات يعني بدون لمعة، وبلاك شولدر في نفس الوقت. ما شاء الله. هذا اللون هذا وش يسمى؟ هذا البلاك شولدر برونز، شكله نادر ذا. نعم نادر، وهذا في العزبة حاليا أغلى واحد يعتبر. ما شاء الله.
هذا اللون شو يسمونه؟ هذا البنفسجي الوايت اي، اللي يجيك البياض في الذيل بس في النص. واللي بجنبه هذا الازرق سيلفر بايت بلاك شولدر. هذا هنا. وذاك البنفسجي بلاك شولدر. ما شاء الله تبارك الله. هذا اللون ايش يسمونه؟ هذا الكاميو اللي هو الجولد الذهبي، مثل الموكا بالضبط، يعني كوفي الموكا. ما شاء الله ما شاء الله تبارك. شلون هذا؟ ايش يسمونه؟ هذا طال عمرك الرصاصي الاوبال الوايت اي، ما شاء الله. واللي حداله اخوه السيلفر بايت اوبال، رصاصي سيلفر بايت. نعم. بنفسجي. هذا السلفر بايت بنفسجي. نعم. هذا ولده ترى. ما شاء الله. سوى نفس ابوك يلا. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. فهد هذا وش اللون او وش نوع تقول غير ذا؟ هذا طال عمرك شوف الوايت اي فيه طخة بلاك شولدر، وهو اصلا الهاي سبالدنج، يعني يعتبر هذا البري، حاله حال الحبارة، حال الطيور البرية. نعم. شوف الرقبة، شوف الريش صدفي مش سيدة. هذا الفرق بينه وبين هذه الانثى. هذه الانثى. نعم. فهد هذه مها بس شكلها تقول غير. هاي شوف طال عمرك بالخطأ صار عندنا انتاج ميكس بين المها العربي والافريقي. سبحان الله طلع هذا اللون الذهبي، والراس عربي. شوف ولاحظ القرن، قرن واحد افريقي وقرن عربي. ما شاء الله تبارك الله. وسميناها عاد الدلوعة. حقله. هل بالصديق هو تيمون. ما شاء الله. تيمون. ما شاء الله. ندور صديقه. هذول يلفتوا هلا. فهذول يعتبرون اكبر حمام. اكبر حمام في العالم. نعم. متخيلين حجمهم ما شاء الله تبارك الله. اسلم. الكراون فيكتوريا، شوف التاج يكون عليه ابيض مثل فيكتوريا العادي. هذا حمام فيكتوريا. وين حجمهم؟ سبحان الله يا صاحبي. ما شاء الله العافية. سبحان الله يا صاحبي. ما شاء الله العافية. الله شو لسانه هالخط هذا. سبحان الله ما شاء الله.